عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 897، وهي عن تطبيق الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يستلزم وعيا اجتماعيا. أن الكلام الذي قلناه في الحلقات السابقة منفصل عن الواقع، يعني هو كلام جاء في القرآن الكريم ونؤمن أنه تم تطبيقه في عهد النبي عليه السلام، لكن بعد موت النبي جاء الخلفاء الفاسقون من أبو بكر الزنديق وعمر بن الخطاب وعثمان المعفن وإلى آخره، فغيروا وبدلوا، ثم صار يعني المنكر الذي فعلوه صار تشريعا قامت على أساسه أديان الأرضية، دين السنة ودين التشريع، ثم بعد ذلك دين التصوف، واختلف الأمر تماما. والآن حين نحكي يعني ما كان موجودا في عصر النبي طبقا للأوامر التشريعية التي كانت موجودة والتي طبقت، يكون كلامنا منفصلا ومنفصما عن الواقع. بل أكثر من هذا، في الفترات الليبرالية التي يعني كانت في مصر كان هناك اقتراب من التشريعات الإسلامية، كانت القوانين كانت تأخذ عن أوروبا، وأوروبا كانت متحضرة ولا تزال، أوروبا والغرب. وبرضه كان في يعني نهضة تفكير قام بها الإمام محمد عبده المتوفى سنة 1905، وعمل بقى الكتب بتاعته في كلام عن الدولة المدنية وكلام عن الابتعاد عن الأحاديث والسنة وعن التصوف إلى آخره، فكان في نوع من أنواع النهضة. تغير هذا كله وبدأ بقى من عصر السادات مجيء بقى الوهابية بالحنبلية السنية المتشددة، وتغيرت ثقافة المصريين وثقافة غير المصريين، وأصبح الدين الحنبلي الوهابي هو المسيطر ثقافيا، ويحتاج إليه المستبد لكي يحكم سلطته. الناس ضحايا لهذا الدين. الناس ضحايا، يعني أنا أتذكر مثلا جاء في الأنباء أن واحد سعودي كان سايح في اليابان، واليابان دولة عظيمة جدا من حيث الرقي الأخلاقي، وموجود فيه تمثال لبوذا. صاحبنا ماشي مش عجبه التمثال ده، رجسه من عمل الشيطان، وقعد يكسر فيه. خلي بالكم ان هو ربنا سبحانه وتعالى بالنسبة لي ما يقدس من حجارة وغيره وغيره، ربنا أمر باجتنابها مش أمر بهدمها. يعني يا الذين إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. ربنا قال فاجتنبوا رجس من الأوثان، ومعنى اجتنبوه أن يبعدوا عنه. مش ليه؟ لأن العيب ليس في الحجر، العيب هنا. فأبو الهول كان نصبا مقدسا، دلوقتي الناس بتطلع عليه برجليه. في بعض قبور كانت مقدسة جدا، ومن بعد كده ما حدش بيهتم بيها وطلعت قبور تانية. إذا العيب مش في القبر، مش في الحجارة، العيب في شوشو اللي هي بيلعب بدماغه ويخليك تقتنع بأن اللي تحت المدفون اللي تحت الضريح ده إله ميت. فإذا بقى أنت عشان تقعد تنبه أولئك الناس إن ده غلط، ده عايز وحي. لما من حوالي كم سنة واحد راح طلع كده في زوفة الإخوان وبتاع، وعمل عصابة تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، وشاف واحد ماشي وهو خطوط وقتلهم، وهو يحسن أنه يعني هو يحسب أنه يحسن صنعا. ده الواد ده عايز شغل كتير قوي عشان خاطر تنظف مخه من الكلام ده. هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لما جه الأمير الشاب محمد بن سلمان وقال للمرأة خلاص إن هي تستطيع أن تسافر بدون ولي أمرها، محتجين قوي الجماعة الوهابيين الموجودين على الإصلاح ده. ولما قال إن المرأة يعني تستطيع أن يعني تسير أو تقود السيارة، برضو يعني كانت حاجة صعبة جدا. الموضوعات ديت يعني كي تنقذ الناس
من هذا الهجس الشيطاني السني والشيعي وغيره وغيره لابد من توعية. يحز فيها أنني شاهدت على اليوتيوب رعاع يطاردون سيدة قبطية ويقومون بانتهاك حرمتها وتعريتها وهم يهتفون الله أكبر. استغفر الله العظيم. يعني صار كلمة الله أكبر ديت بقى يعني هي معناها إن في مصيبة هتحدث. واحدة أمريكية مصرية لكن مولودة هنا في أمريكا راحت تزور أهلها وهي نايمة هناك عندهم، سمعت الأذان الله أكبر، راحت قاعدة تصرخ، فكرت إن في تفجير جاي. يعني كلمة الله أكبر أصبحت لازمة تدل على أفظع عصيان لرب العزة جل وعلا. الجماعة اللي هم قتلوا الأخ الشيعي وسحلوه، دكتور حسن شحاتة الله يرحمه واثنين ثلاثة معه وسحلوه، وده كان طبعا بأوامر من الإخوان المسلمين الذين كانوا يحكمون في ذلك الوقت. كانوا يفعلون هذا مع إنسان مسالم بعيد عن الأضواء، كانوا يفعلون هذا وهم يهتفون الله أكبر. وأنا لو رجعت مصر دلوقتي ممكن أن أؤذى وممكن أن أقتل، وبرضو الذين يؤذونني ويقتلوني هيقولوا الله أكبر. دول ضحايا ثقافة شيطانية فظيعة جدا. أنت لا تستطيع أن أنت يعني هتقتل الناس دي كلها، ما ينفعش، ما أنت لو قتلت الناس كلها تبقى أسوأ منهم، لكن لا تستطيع أن تعلمهم. أنت تعلمهم، أن توعيهم، أن تنورهم. وهتنورهم بإيه؟ مش هتقول قال جان جاك روسو كذا، مش هتقول قال فلان كذا من الجماعة اللي هم مفكري الغرب، لكن هتقول لهم قال الله، قال الله جل وعلا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لابد يعني أن توعيهم بما يزعمون الإيمان به. أنتم تؤمنون بالقرآن، طب تعالوا نحتكم من القرآن، ودعوتنا هي الاحتكام إلى القرآن. يعني أفغير الله يبتغي حكما هو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. تعالوا نحتكم من القرآن، اللي أنت بتعمله ده صح ولا غلط؟ ربنا يقول سبحانه وتعالى وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. الجماعة الأقباط اللي موجودين دول هم قاتلوكم؟ هم اعتدوا عليكم؟ هم ناس مسالمين، أنت بتعتدي عليهم ليه؟ فإذا كل ما يقع فيه المحمديون من منكر جعلوه معروفا وجعلوه دينا يحتاج فيه إلى الاحتكام إلى القرآن الكريم. وهذا ما نقوم به، ونرجو أن يتقبل الله جل وعلا عملنا. فهذا الوعي لا يأتي بالفرض ولا يأتي بالإقناع. يعني أنا لا أعتقد، يعني هو مهم جدا طبعا أن الوعي ده لابد أن يؤسس من سلطة عليا اللي هي في عصرنا يعني تملك بقى الإعلام وتملك التعليم وتسيطر على المساجد إلى آخره. لكن من الممكن طبعا أن يقوم حاكم بفعل هذا لأنه يرى مصلحته كمستبد في هذا. يعني محمد بن سلمان لما عمل الحاجات اللي عملها ديت عمل مقابلها أشياء فظيعة جدا من الحروب وسفك الدماء وسجن الدعاة، حتى يعني الدعاة من المؤمنات التي يعني جاهدنا في سبيل حقوق المرأة يعني وضعهن في السجن. يعني هو بيقول أنا مصدر الإصلاح، وده يؤكد يعني هذا في موضوع إحكام قبضته. لما جم حارب المفسدين من أسرته وحطهم في السجن وخد فلوسهم وحطهم في جيبه. يعني مهما يكون يعني هو لابد المستبد حتى لو قام بعض الإصلاحات فهي إصلاحات في سبيل إحكام سيطرته. لكن إحنا يعني لما نأمل أن يقوم الإصلاح من فوق ومن الشعب أيضا،
وأن يجاهد في سبيل هذا الإصلاح السلمي بالتوعية وليس بالفرض، لأن حين تفرض على الناس كذا دون أن تقنعهم، هم يعني سيكونون منافقين، يعني مش مقتنع. أنت اقنعه الأول، وبعدين قل له والله يعني احنا في حاجات حقوق الأفراد ديت لابد من إقامتها، حق الحياة، حق المال، حق العرض إلى آخره. ديت بقى إذا وقعت فيها فأمامك العقوبة. يعني بعد ذلك أنت حر في اعتقادك أو عدم اعتقادك في لا إله إلا الله، في العبادات إلى آخره. ربنا هيحاكمك على هذا مش احنا، لكن لابد أن تكون مسالما، ولابد يعني بينك وبين ربنا سبحانه وتعالى أن تكون محسنا إلى آخره. لما أنت تقنع الناس بهذا يبقى جميل جدا، هو ده المطلوب. الحاكم لما يجي ويفتح الأبواب للمتنورين لكي يخاطبوا الناس ولكي يقوموا بتوعيتهم، الموضوع سهل جدا. يعني هيجي مثلا، تخيل ان واحد راح وقف قدام ضريح الحسين وقال يا اخوانا في برنامج تلفزيون، قال يا اخوانا اولا ضريح الحسين ده مقام فوق راس الحسين، وقال لك راس الحسين وجد ديت في عصر في اواخر الخلافه الفاطميه بعد مات الحسين ب 300 وشويه. يعني ايه اللي اعرفه من ديت هي الراس، وسمعنا الراس هنا، وهل كان عندهم دي ان ايه ولا لا؟ الكلام ده كله كلام هلس. واذا كانت راس الحسين يعني فيها بركة، طب هي البركة في السيف اللي قتلها، يعني لم تستطع أن تدفع عنها السيف. وبعدين إذا كان الحسين حتى ذاته كله هنا يعني ربنا قال لجد الحسين ليس لك من الأمر شيء، فهل يكون الحسين شيء؟ لما تيجي واحد يعني تتخيل واحد يقدم برامج بهذا وبرنامج مسموع وبموافقة الحاكم، انت بتعمل كده تنوير. ومش بس في موضوع لا اله الا الله وتقديس الانصاب والاصنام والاوثان والقبور المقدسة، لا، في كل حاجة. يعني في موضوعات مهمة جدا، لان التشريعات الفقهية المناقضة لدين الله يعني جعلت المنكر معروفا والمعروف منكرا، فانت تحتكم في الله جل وعلا سبحانه. في موضوع الربا، ربا التجارة اللي هو فوائد البنوك، ربنا سبحانه وتعالى أحله بشرطين، واحنا قلنا الكلام ده قبل كده. أما الربا المحرم ان هو ربا الصدقة، لما يجي واحد ويتكلم في هذا وممكن حد تاني يجي ويناقشه، وتبقى الموضوعات كلها مفتوحة وقدام الناس، هنا يحدث التنوير. قول اللي عندك وانا اقول اللي عندي والناس تختار. هنا بقى سماع الرأي الآخر هو أساس التنوير، لأن الناس بقى قعدت تسمع رأي واحد من أيام عبد الناصر، قعدوا يسمعوا بقى الاشتراكية والقومية العربية والاستعمار ومش عارف ايه، وصدقوا الكلام. جه بقى السادات وجاب بقى الوهابية، فأصبح بقى ايه الكلام الوهابي هو اللي بيتقال، مفيش كلام غيره. والناس بقى مخها اتبرمج على هذا. لا لا لا، احنا مش عايزين رأي واحد، احنا عايزين آراء مختلفة. واحد بيزعم ان هو يقول الحق زي حالاتي، واحد تاني بيزعم ان هو يقول الحق زي المناضد ليا. بنقعد مع بعض وده يقول رأيه وده يقول رأيه، والمستمع هو الذي يقرر هذا من ذاك. وهنا بقى يقوم الوعي الاجتماعي، والوعي الاجتماعي ده هو الذي سيوفر كثيرا من الدماء. لأننا كما قلنا أن المستبد يعني يركب الكهنوت والكهنوت يركب الناس، والمستبد في النهاية بيسقط، ويأتي بعده يعني الرعاع من أتباعه يحكمون ويختلفون، أو تسقط الدولة، أو المستبد في حد ذاته بقى يقوم بتقسيم الناس إلى ناس يضطهدهم لكي يخوف بهم الأكثرية. وبعدين بعد كده من الممكن ان هو يتنازل عن جزء من الارض، وممكن ان هو ينهزم. اهم شيء ان هو الاستبداد يضيع الوطن ويضيع المواطنين. التوعية هي التي ستنقذ البلاد والعباد، التوعية بالحق القرآني، وهذا لا يكون بالفرد وإنما يكون بالنقاش، والنقاش الذي يتيح الفرصة للجميع، لمن يقول الحق القرآني
ولمن يقول الأحاديث إلى آخره. وفي النهاية الإنسان المستمع هو الذي يختار ما يريد. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.